السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم حاب أقدم لكم طريقة تبديل الكلتشات للدراجة الأرشل. طبعا مثل ما تلاحظون راح نفك الجزء اللي من جهة الهندر، يعني نفتحه. اوكي، راح نبدي نفتح الضاغطة مال الدهن. بعدين طبعا هذا الجزء ماكو حاجة نفتحه، يعني ممكن نبدي بفتح الكلتشات وبعدين يعني مباشرة نقدر نعبر هذا. نعم، نرفع هذا البيم. بعد ذلك نبدي نرفع الديسكات، هذا نزيله حتى ننظفه. نجيب الديسكات الجدد والبولبرينات اللي راح نبدلهن. مثل ما تلاحظون جدد. نرجع العينة، مرات تصير بها يعني تكسرات، نقدر نبدل هاي العينة. نرجع نخلي مثل ما شلناهن، يعني بين وحدة ووحدة اكو ديسك يعني ذهبي وفوقه فضي، ذهبي وفوقه فضي. بعدين نرجع نسد هاي، نغلقها ونرجع البيم ونرجع السبرنجات واحدة ورا الثانية، ونبدي نضغط ونضب. خلي بولبرن هنا صغير، واكو حديدة دير بالكم تضيع هنا أنا موجودة، يعني هاي تساعد بالكلتش. طبعا هذا الجزء قلتلكم لا ترفعونه، يعني ماكو حاجة لرفعه، بس الضاغطة هاي الأخيرة هي اللي تعيق فتح الكلتشات. الضاغطة أيضا نتأكد إنه هي مضبوبة، يعني حتى يوصل الدهن للكرنك. خلي دهن أو لزاق قوي حتى يمنع التسريب. بعد ذلك نشد، هي هاي طريقة تبديل الكلتش. لا تنسونا باللايك والاشتراك.